السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم كنت وحداني فحبيت أسوي هيك يعني وجبة خفيفة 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 على المعدة، غنية يعني غنية بموادها. يعني حطيت بقلة مع بصل مع ثوم مع بندورة مع فليفلة، حطيت على الوجهين. وين حطيت بطاطا، حطيت عليها بهارات، طبعا حطيت بهارات فلفل أسود وحبة سودة، وهاي لبن. السلطة هنا سويتها بالخلاط، خلطتها كلها كاملة هيك. فحبيت هيك اسوي لي وجبة هيك خفيفة هيك يعني. هاي طبعا البقلة تعرفون انه فوائدها بالنسبة للجهاز الهضمي والعصبي والأجهزة كاملة يعني. وهاي المي، والله الواحد يعني لازم ما يقول ما يشكي انه مثلا ما بي طعام او ما بي شيء، اذا موجود الخبز وموجود اللبن وموجود هاي خيرات الله والحمد لله والله. بس الواحد انه شوي يتعب بالاعداد وبالتحضير ويبتعد عن عادة شرب الشاي مع الشاي مع الاكل. فعلا عادة يعني احنا ورثناها وراثة هاي، بس عادة سيئة يعني، تاخذ لك كل المواد الموجودة بالطعام زي ما تستفيد لا من الحديد ولا من غير معادن يعني. هاي الحبة السوداء يعني معروف بها، أحاديث عنها إنها شافية لكل الأمراض ما شاء الله، وصحة وعافية. والله أتمنى تكونون معي يعني، لا تفكرون ترى ما بيها لا لحم ولا شيء، كل هاي وجبة خفيفة على المعدة. سلامات، ترويقة يعني، ترويقة من على قول اللبنانية. سلامات.